ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، نقول لأهل الأرض كلهم جميعا أينما كانوا وأينما وجدوا، فإن الرسول صلى الله عليه وسلم في كفة، وكل أهل الأرض في كفة أخرى، وكل مسلم في أي بقعة من بقاع الأرض لا يمكن أن يساوم على شخص رسول الله صلى الله عليه وسلم. فدون ذلك النفس، ودون ذلك المال، ودون ذلك الأهل، ودون ذلك كل غال ورخص. وإن هذه الأحداث التي تتكرر من حين لآخر فإنها لا تجدد العهد بحب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبزيادة التمسك به. وإن هذه الأحداث مهما تكاثرت ومهما تتابعت فإنها ولله الحمد لا تزيد المسلمين إلا تمسكا. وإن المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يجب عليهم جميعا أن يستغلوا هذه الأحداث التي تظهر من حين لآخر، فيعرفوا برسول الله صلى الله عليه وسلم، وتزداد قراءتهم لسيرته العطرة ولمواقفه الشريفة التي بدأت من ولادته وإلى أن التحق بالرفيق الأعلى صلى الله عليه وسلم، قبل نبوته وبعد نبوته صلى الله عليه وسلم. فإن واجب المسلمين أن يعرفوا بنبيهم باللغات المختلفة بجميع أنواعها، بالأردية، بالفارسية، بالإنجليزية، بالفرنسية، بجميع اللغات، بالهولندية، بالألمانية، بكل اللغات. ينبغي أن يجتهد كل من يتقن لغة من اللغات أن يعرف برسول الله صلى الله عليه وسلم على طريق المواقع الإلكترونية، وعلى طريق القنوات الفضائية، وعلى طريق الجوالات والرسائل التليفونية، وعلى طريق المنشورات، وعلى طريق كل الطرق والوسائل الإعلامية. والمسلمون ينبغي أن يجردوا في هذه الأيام جرائدهم كلها إذا كانوا ينتسبون للإسلام للتعريف برسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا ينبغي لهم أن يشتغلوا بغير ذلك، فإن هذا هو الأمر المهم الكبير الذي ينبغي أن نتجند له جميعا، طلبة وأساتذة ومعلمون وأئمة وحكام وملوك ورؤساء أمن، وكل من ينتسب إلى الإسلام ينبغي له الآن أن يتجند للدفاع على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا يرضى
في أي يوم من الأيام بإذن الأمور في الوقوع على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن إمامنا مالك الإمام العلامة إمام أهل السنة والجماعة في وقته وبعد وقته، فإن أقواله في الذين يتكلمون في رسول الله صلى الله عليه وسلم شديدة. ورحم الله القاضي عياض إذ نقل أكثر ذلك في كتابه الشفاء، وكذلك العلامة الإمام شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في كتابه الصارم المسلول على شاتم الرسول، فإنه قد أفاد وأجاد وشفى كل من يريد أن يطلع على حكم من تكلم في رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقول الإمام مالك رحمه الله من بين الأئمة أشد الأقوال في هذا الموضوع، فهو رضي الله عنه وأرضاه يرى أن من تكلم في صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو خارج عن الملة. فقد جاءه الرشيد وهو في مجلسه في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا أبا عبد الله، هل لمن سب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم حق في الفيء؟ قال: لا يا أمير المؤمنين. قال: ومن أين أخذت ذلك يا أبا عبد الله؟ قال: من قوله تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. فالله تبارك وتعالى وصف أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه الآيات بأعظم الصفات وختمها بقوله ليغيظ بهم الكفار. فالذي يقع في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم عند الإمام مالك رحمه الله فهو كافر خارج عن الملة. فمن وقع في أكبر الصحابة كأبي بكر وفي أصغر الصحابة كعبد الله بن الزبير وأبي سعيد الخدري وغيرهم وعبد الله بن عباس من صغار الصحابة والحسن والحسين فهو كافر عند الإمام مالك رحمه الله. فكيف بمن يقع في إمامهم وإمامنا جميعا محمد صلى الله عليه وسلم؟ فالذي يقع في الرسول صلى الله عليه وسلم إن كان مسلما فقد خرج من دائرة الإسلام، وإن كان غير مسلم فقد أعلن الحرب على أهل الإسلام. أيها الإخوة، إن الرسول عليه الصلاة والسلام هو الحلقة الأخيرة من الأنبياء، وهو الذي سمى رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه اللبنة الأخيرة للأنبياء. فالأنبياء عليهم الصلاة والسلام قبله قد تعرضوا للأذى الكثير، وأولهم نوح وثانيهم هود وثالثهم صالح ورابعهم إبراهيم وخامسهم يوسف وسادسهم شعيب وسابعهم موسى وثامنهم عيسى، وكل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام تعرضوا للأذى. والله تبارك وتعالى ذكر لنا في كثير من صور القرآن في سورة البقرة وفي سورة آل عمران وفي سورة النساء وفي سورة المائدة وفي غيرها من الصور بأن اليهود هم قتلة الأنبياء وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. هذه أول آية تظهر مخازي اليهود وفضائحهم وأنهم قتلة الأنبياء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما صح عنه: أشد الناس عذابا يوم القيامة رجل قتل نبي أو قتله نبي وإمام ضلالة، فهم أشد الناس عذابا يوم القيامة. والآية التي في سورة آل عمران: لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق. والآية التي في سورة النساء: وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيم وقولهم إن قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله. وما تعرض له الرسول عليه الصلاة والسلام من أذى قبل هجرته من المدينة
من المشركين، وضع السلة على ظهره صلى الله عليه وسلم وهو في ركوعه وسجوده، والأخذ بتلاببه وخنقه صلى الله عليه وسلم، والإطاحة به من أعلى مركبه وتكسيره لرباعيته صلى الله عليه وسلم، وسحر اليهود عليهم لعنة الله، وكذلك الشاة المسمومة التي وضعت أمامه صلى الله عليه وسلم لتأخذها بروحه، والله تبارك وتعالى أخبره بذلك، والتاريخ في ذلك طويل، وأعمال المنافقين وتآمرهم عليه صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. ثم بعد وفاته صلى الله عليه وسلم تآمر هؤلاء على الإسلام والمسلمين، فأسسوا جهاز الاستسراق وأسسوا جهاز التبشير، وجهزوا الجهاز العسكري الذي اكتسح كل بلاد المسلمين واستعبد ذكورهم ونساءهم مدة طويلة، إلى أن جاء الله تبارك وتعالى بالفرج، فخرجوا من بلاد الإسلام، وكل بلاد الإسلام دخلوها عنوة وقتلوا فيها وشردوا وسفكوا، وما تركوا من جريمة إلا وارتكبوها، وصادروا ما في تلك البلاد من خيرات، وما يزالون يصادرون ما في هذه البلاد من خيرات. القصد هو أن العداوة للرسول ولدينه وللإسلام مستمرة وباقية، وستبقى إلى أن تقوم الساعة. ولا أريد الإطالة الكثيرة في هذا الموضوع، فإن هذا الموضوع واسع وطويل، وقد كتبنا في ذلك كتابا لخصنا فيه بعض الأمور سميناه تعظيم قدر الرسول صلى الله عليه وسلم. بهذه المناسبة فلعل الإخوة يأخذون منه بعض النسخ فيستفيدون مما كتب في هذا الكتاب، فنرجو الله تبارك وتعالى أن يقوي شوكة الإسلام وشوكة المسلمين، وأن ينبههم إلى هذه الأخطار المحدقة بهم. ثم إنني أحب أن أنبه على أمر هام يقع في بلاد الإسلام وفي بلادنا وفي معظم بلاد الإسلام، ولعله في كل بلاد الإسلام. نحن الآن في هذا المهرجان جئنا لنستنكر على هذا الفيلم الذي صدر من هذا المجرم اليهودي اللعين الذي تبرأ منه كل من له عقل، سواء كان من الإسلام أو من غير الإسلام، الجميع يتبرؤون منه ولا يوافقه عليه إلا من هو على شكلته من الحاقدين ومن المجرمين. نحن الآن في بلاد الإسلام بناؤنا وبناتنا ورجالنا ونساؤنا يقعون في مثل هذا الفيلم، ويؤيدون هذا الفيلم من حيث لا يشعرون أو يشعرون، فيسبون الله ويسبون الرسول ويسبون الدين ويسبون الملة، ويفعلون هذه الأفعال، ولا يرغبون في دراسة سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم. وبعضهم يحارب الإسلام بمقالته وبكتابته وبجرائده وبقنواته، فكل ما يحارب دين الرسول صلى الله عليه وسلم من قليل أو كثير، بلفظ أو بفعل أو بقلم أو بخط أو بموافقة أو بكذا، فهو يشارك في هذا الفيلم، سواء علم أو لم يعلم، سواء وافق أو خالف. فلهذا نحب أن نبلغ رسالة مهمة إلى كل المسلمين: يجب علينا أن نتبرأ من هذا الفيلم بجميع أقوالنا وأفعالنا، وأن نعلم أبنائنا وبناتنا أن هذا الأمر، أن سب الرسول وسب الدين وسب الملة، هذه الأمور كلها مشاركة في هذا الفيلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وسبحانك اللهم وبحمدك.